ها نحن نأخذ هذه الباخرة متجهين من تنريفة إلى لا بالما لرصد تداعيات وأحداث هذا البركان هناك. هيا بنا لنشاهد. ونحن القناة الوحيدة أو وسيلة الإعلام الوحيدة التي نصل إلى هذه المنطقة، وهناك توقع حدوث تسونامي وزلزال في جزيرة الكناري أو في جزر الكناري بسبب بركان لا بالما. جميع المزارع والبيوت المحيطة بنا هنا هي مهجورة، والجميع غادر إلى تازاكورتي جنوبا وإلى قرية الباسو شمالا، وشاهدت بعض الخيول دون أصحابها في المراعي المجاورة. عدا ذلك الجميع في ترقب. هذا البركان لم يتوقف، بل على العكس فقد زاد من قوته الانفجارية، كما تدهورت جودة الهواء في الساعات الأخيرة بسبب الرماد وثاني أكسيد الكبريت.